السلام عليكم، واش راكم خوتي؟ لاباس بخير ولا غير؟ الحمد لله ça va لاباس. راكم مباشرة من محل آثاث ثقة présidentielle، الإصدار الثالث disponible هنا بمحل آثاث ثقة. خوتنا كيما راكم تشوفوا فيها خدمة الله يبارك خوتنا، الخدمة تاع la chambre الله يبارك. كما قلت لكم présidentielle الاصدار الثالث راهي toujours disponible هنا بمحل اثاث الثقه، مصنوعة كامل en bois rouge، مصنوعة كامل en bois rouge، معناتها الهيكل الداخلي ولا الهيكل عفوا تاع la chambre كامل راهو en bois rouge. خوتنا فيها quatre portes coulissantes، حاجة الله يبارك، rail glissante خوتنا. وشوفوا هذا ال motif، شوفوا هذا ال motif تاع الشبيكه، يعني اللي طبع la chambre تاعنا خوتنا. الغرفة مخدومة بطريقة جميلة وجميلة جدا. اكدوا لي على la finition، la finition دائما وابدا موجودة هنا بمحل اثاث الثقه. حاجة الله يبارك، راهي بال flammé ما شاء الله خوتنا، مخدومة بطريقة جميلة وجميلة جدا. عندكم deux spots من فوق خوتنا كيما راكم تشوفوا، عندكم le haut تاعها خارج شوية كيما راكم تشوفوا جاي كاسكيت، حاجة الله يبارك خوتنا. وزيد وزيد خوتنا وشنو عندكم؟ la chambre من التحت راهي مرفوده على الارض، راهي مرفوده واحد 5 ولا 6 سنتيمتر، يعني راح تساعد هذوك النساء اللي يخافوا على la chambre تاعهم اذا تشمخ. ب des pieds sifflés كيما راكم تشوفوا، حاجة الله يبارك. وعندكم la finition و la solidité في la chambre. كما قلت لكم la chambre تاعكم مخدومة كامل en bois rouge، مخدومة كامل en bois rouge، الله يبارك ما شاء الله خوتنا، حاجة قوة. نروحوا نشوفوا الهيكل الداخلي تاع la chambre، نروحوا نشوفوا الهيكل الداخلي تاع la chambre. عندكم quatre étagères كما راه موضح امامكم في الصورة، plus le bas كما راكم تشوفوا، يعني خمسة دفات، يعني خمسة دفات. لو كان نجو نحسبوا 1 2 3 4 5 خوتنا، يعني راح ترفد لكم خير وبركة، راح ترفد عدد كبير ولا عدد ممكن من الأشياء واللوازم والملابس. خوتنا نروحوا نشوفوا les portes milieu. قبل ما نشوفوا les portes milieu نشوفوا هاد les poignées خوتنا en bois، حاجة الله يبارك، بالشبيكه، حاجة ما شاء الله، يعني كلش متناسق، راهم جايين متناسقين مع هاد le motif خوتنا، كلش متناسق. واكدوا لي على ال rail خوتنا، اكدوا لي على ال rail glissante، يعني ouverture facile خوتنا، ال rail تاع الترك. ندخلوا للداخل خوتنا، ندخلوا للابواب الوسطى. عندكم deux étagères، واحدة على اليمين غير خوتنا، عندكم deux étagères كيما راكم تشوفوا، واحدة على اليمين وواحدة على اليسار. وعندكم deux espaces pour la tringle كيما راكم تشوفوا، واحدة على اليسار وواحدة على اليمين، يعني راح ترفد لكم خير وبركة خوتنا كيما راكم تشوفوا. زايد على هذا عندكم هذا l'étagère على اليمين plus هذا le tiroir secret خوتنا، حاجة الله يبارك، حاجة ما شاء الله. وعلى فكرة la chambre تاعكم خوتنا نقية من الداخل ومن برا، نقية من الداخل ومن برا. ودرنا لكم deux miroirs كيما راكم تشوفوا في la garde-robe بال bronze، حاجة الله يبارك، حاجة ما شاء الله. la chambre présidentielle 3 اسم على مسمى، حاجة الله يبارك خوتنا. الان ننتقلوا ل le lit تاعها. Le lit تاعها كيما راكم تشوفوا دائما وابدا le lit عند محل les lits عفوا عند محل اثاث ثقة يجوا كامل standard. واش معناتها؟ معناتها المقاييس تاعهم متر و90 على متر و60 standard، 1 متر 90 على 1 متر 60 خوتنا كيما راكم تشوفوا. Le lit تاعكم راهو كامل en bois rouge، l'encadrement تاعو هنا راهو كامل en bois rouge بهذا المرآة خوتنا، وهذا ال motif تاع الشبيكه اللي تبع ال motif تاع la garde-robe خوتنا. وعندكم هنا راهو بال anti-tache، هنا خوتنا راهو بال anti-tache، معناتها اي tache غير بال lingette وتتنحى. نروحوا نشوفوا le petit dossier تاع la chambre تاع le lit عفوا، le petit dossier خوتنا راهو كامل en bois rouge بال flammé، حاجة الله يبارك ومرفوده على الارض. الان ننتقلوا les tables de nuit تاع la chambre تاعنا خاوتنا، قاعدة زجاجيه بالبرونز. عندكم un tiroir كيما راكم تشوفوا، poignées en bois خوتنا، ب rail télescopique. وزايد على هذا ال motif، ال motif خوتنا toujours راهو متناسق مع ال motif تاع le lit خوتنا كيما راكم تشوفوا، ومع ال motif تاع la garde-robe خوتنا، حاجة الله يبارك. وننتقلوا la coiffeuse خوتنا، ننتقلوا la coiffeuse راهي كامل en bois rouge، المرآة l'encadrement تاعها كامل en bois rouge هنا بال 45 خوتنا، حاجة الله يبارك. عندكم قاعدة زجاجيه بالبرونز، وعندكم تقريبا واحد six tiroirs خوتنا، six tiroirs في la coiffeuse، حاجة الله يبارك. les poignées راهم en bois خوتنا كيما راكم تشوفوا، وال rail glissante، rail télescopique خوتنا، يعني تاع الترك، حاجة الله يبارك. وشوفوا la finition، شوفوا la finition خوتنا، دائما وابدا موجودة هنا بمحل اثاث الثقه، حاجة الله يبارك. وعندكم ال motif هذا خوتنا تاع الشبيكه، اللي دائما وابدا نقول لكم باللي متناسق مع ال motif تاع la garde-robe خوتنا، وال motif تاع le lit، وال motif تاع les tables de nuit، الله يبارك. خوتنا الان ننتقلوا للسعر تاع la chambre. السعر تاع la chambre présidentielle 3، 15 مليون و800، 15 مليون 800، بالنقل والتركيب ل 58 ولاية، بالنقل المجاني والتركيب المجاني عبر 58 ولاية، يعني عبر كامل التراب الوطني. اللي حاب يحجز ولا يستفسر، اللي عجبته هاد la chambre، يتصل بينا على الارقام اللي راهي ظاهرة في الاطار الاحمر. اما انا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم، نتلاقاو في produit جديد، سلام.